الوسواس القهري مش بس غسيل ايدين، ولا انك تحتفظ بكل حاجه واي حاجه، ولا انك ترجع كل شويه للعربيه علشان تتاكد ان بابها مقفول. لا، ده في اشكال كتير غريبه وممكن تصدمك. والمفاجاه الاكبر، مش كل الناس بتتعالج منه 100%. يعني في علاج للكلام ده. بص، هو بيتعالج بطريقتين، بس مفيش حاجه اكيده 100% زي ما قلت لك. والطريقتين هما العلاج النفسي السلوكي وده المنتشر، وفي برضه العلاج الدوائي. بس العلاج النفسي السلوكي هو تقريبا العلاج الاساسي للموضوع ده. وده ليه بقى؟ لان الاو سي دي زي ما قلنا في الاول هو سلوكيات قهريه بتعملها غصب عنك. فالعلاج بيكون عن طريق سلوكيات او افعال مضاده تساعدك انك تتخلص منه. زي مثلا الطبيب المعالج يعرضك لحاجات بتحفز السلوك القهري عندك، وباساليب معينه بيقدر ان هو يمنعك انك تعمل السلوك القهري ده. وبكده في حياتك العاديه هتقدر تتحكم في نفسك، وبالتالي هتتحكم في سلوكك القهري. اما الادويه العلاجيه ففي الغالب بتكمل العلاج النفسي السلوكي. وبالرغم من كل ده برضه للاسف مصابين الاو سي دي مش بيتعالجوا منه بنسبه 100%، لكن مع التدريب والعلاج بيقدروا يتعايشوا معاه او حتى يتحكموا فيه بشكل كبير جدا.